أخطر الحدود في العالم وأكثرها تسليحاً، جنود غاضبون مشبعون بالعقيدة المتطرفة على الجانبين وجاهزون للاشتباك بأي دقيقة. خرجوا من حرب شرسة وهم على أهبة الاستعداد لحرب جديدة، وشجرة حور قادها قدرها لأن تنمو على أخطر حدود في العالم. إذن ما الذي تحتاجه هنا لكي تندلع الحرب؟ ببساطة احمل فأسك واذهب واقطع الشجرة. سمعنا كثيرا عن أسباب غريبة لاندلاع الحروب، لكن أن يكون السبب شجرة، هذا ما لم تسمع به، وهذا ما سنرويه لكم. لكن قبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. في 27 من تموز عام 1953 في قرية بامانغوم الواقعة على الحدود بين الكوريتين تم توقيع اتفاقية للهدنة وضعت حدا للحرب الكورية التي استمرت لأكثر من 3 سنوات حاصدة آلاف الأرواح. وبحسب الهدنة تم الاعتماد على خط الفصل بين الكوريتين، وعلى طول هذا الخط أنشئت منطقة عازلة منزوعة السلاح. يبلغ طول الخط حوالي 250 كيلومترا وعرضه 4 كيلومترات. يتم حراسة كل جانب من جوانب المنطقة من قبل جنود من كوريا الشمالية والجنوبية على مرأى من بعضهما البعض. في المنطقة الأمنية المشتركة كانت هناك شجرة حور يبلغ ارتفاعها 100 قدم، حجبت الرؤية بين إحدى نقاط التفتيش وأحد نقاط المراقبة. كانت نقطة التفتيش عند الطرف الكوري الجنوبي، والذي كان موقعا لتبادل الأسرى بين الشمال والجنوب. خلال أشهر الشتاء يمكن أن ترى النقطتان بعضهما البعض لأن الأوراق تكون متساقطة، ولكن في الصيف كانت الرؤية محجوبة. حادثة الفأس. تشائمت القوات الأمريكية والكورية الجنوبية من الشجرة الكبيرة، لذا قرروا تقليمها لتحسين خطوط الرؤية. وفي صباح يوم 18 من أغسطس عام 1976 انطلق 15 رجلا، 5 عمال مدنيين كوريين جنوبيين و10 ضباط من قيادة الأمم المتحدة كمرافقين. ثم تبين أن المهمة كانت أكثر خطورة بكثير مما توقع الفريق. قاد الكابتن بالجيش الأمريكي آرثر جي بونيفاس المرافقة العسكرية، وأشرف على عمال فيلق الخدمة الكورية وهم يصعدون السلالم ويضعون مناشيرهم وفؤوسهم في الشجرة. مرت حوالي 15 دقيقة قبل أن يصل الضابط الكوري الشمالي الملازم باك تشول لتحذير الجنود، وطلب منهم التوقف عن تقليم الشجرة لأن الزعيم كيم إيل سونغ شخصيا قام بزراعتها ويشرف على تغذيتها. لكن بونيفاز طالب الجنود بتجاهل طلب الضابط باك تشول. أرسل باك ما حدث معه إلى الجانب الكوري الشمالي، وخلال دقائق جاءت شاحنة تحمل حوالي 20 جنديا مسلحا بأسلحة اشتباك غير حادة مثل الهروات. أمر باك الجانب الأمريكي بالتوقف عن قطع الشجرة مرة أخرى، لكن بونيفاس أمرهم بالاستمرار وأدار ظهره لباك. فالتف باك نحو جنوده وصرخ قائلا: اقتلوا الأوغاد. أصيب 8 من جنود الأمم المتحدة بجروح بالغة في الهجوم، وقتل في الحادثة الكابتن بونيفاس وزميله الملازم مارك باريت. بعد ساعات نشرت كوريا الشمالية بيانا قالت فيه إن قواتها قامت بالرد على 15 مجرما إمبرياليا حاولوا قطع شجرة الزعيم. لكن الولايات المتحدة كانت تغلي وتفور، حيث وصف الرئيس الأمريكي جيرالد فورد العمل بالمنافي للأخلاق، وطالب وزير الخارجية آنذاك هنري كيسنجر بشن غارات مكثفة على القواعد العسكرية الكورية الحدودية. وهذا كان مطلب العديد من الأمريكيين، وذلك لرد الاعتبار. وبعد 3 أيام من النقاشات أطلقت أمريكا عملية بول بونيان، تزامنا مع إعلان اليابان حالة الطوارئ استعدادا للحرب. دخلت فرقة مكونة من 110 جنود، 64 منهم من خبراء التايكوندو الكورية، ترافقهم 27 مروحية عسكرية، واستعدت قاذفات القنابل الأمريكية لشن حملة قصف موسعة في حال قررت كوريا الشمالية التدخل مجددا. وبعد 42 دقيقة تمكن الجنود من قطع الشجرة، وتركوا منها جذعا طويلا تخليدا لذكرى موتهم.
وهكذا انتهت حادثة الشجرة المعروفة باسم حادثة الفأس، التي كادت أن تتسبب بحرب كبيرة بين أمريكا وكوريا الشمالية. أخبرنا في التعليقات عن حروب تعرفها نشبت لأسباب غريبة.